سلام سلام، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم ثاني غادي نخرجوا واحد الخرجه spéciale. اليوم معنا واحد الضيفه تباني تقدر تبان من بعد معايا في الفيديو. غنخرجوا نضربوا واحد الدويره شوية في ال centre ديال المدينة وداك الشيء. خليكم معنا. جينا لواحد ال centre commercial. قولي السلام. عليكم. هذه بنت خالتي الضيفه ديالنا. مرحبا بك فاطمة الزهراء، سميتها فاطمة الزهراء. بارك الله فيكم. Probleme im Stadtbild hingewiesen. Mama, ich Frauen als Vorwand für diskriminierende Aussagen missbraucht. Auch in Kiel ist morgen eine Demo geplant. شادي زوين. Weihnachten. جينا جلسنا حدا هذا المنظر. انت نوريكم الورود يا اختي، الورود بحال العرسان. هي كاع مزينين الدنيا. ديري واحد تحية نضالية. زوين هادشي، مورد هادشي. واو، ثمن زوين. ماشي عزيز هادي ما نبينوش كلشي. يلا اجي قيسي قيسي. فرتي يعني يعني كي جاك؟ Dankeschön. Okay. والله خاصو شي حاجة قصير. بحال اللي لابسين دابا، اللي كنتي لابسه دابا جا معاك زوين. عندك يا نيسا، كي جاتك الخرجه فاطمة الزهراء؟ خرجة اختي معتبرة، درنا ال shopping. ايوا مازال دابا غنمشيو. بزاف في كنحيدو الطاقة السلبية، كنفرحو كنفرشو. غنمشيو نبدلو الورقة ديال ال parking للطوموبيل ونرجعو. ياك فاطمة الزهراء؟ ما سخيناش ما سخيناش. شي الخرجه كي دايرة ملي كتخرجي نتيا وشي حد على قلبك، قلبك على قلبه، كدوز خرجة كيعجبك الحال. معتبرة. يلا خليكم معنا، مازال نهار طويل. رجعنا دابا، جينا ل C&A نشوفوا شي حاجة. فاطمة الزهراء لقيتي شي حاجة؟ ديري تحية نضالية. شوفي. هذيك كتبان زوينة. حاجة تكون Kassenbeleg? Ja, Danke. Tschüss. Jenny, Jenny. Dankeschön. Hallo. Dennis. جلسوا هنا. قال لي البارح. جينا نشربوا كافيه بس شوية بيني بين. طيب السلام سلام. So, wollt ihr zahlen in Bar oder mit Karte? Mit Karte. Eins habe ich schon gemacht, Waffel. Alla crema e al pistacchio. Alla crema. شنو خديتي؟ Grazie. Pasta al pistacchio dagli italiani. خدينا كابوتشينو بناكلو ونشوف حالنا. خليت بنتي صغيرة في الدار. صافي دابا خرجنا، شربنا القهوة ديالنا وخرجنا، غنمشيو ناخذوا لينا شي حاجة نتعشاو بها ونمشيو للدار. يلا واخا يلا شربنا قهوة غنديو معنا الماكلة للدار، ياك؟ يلا خليكم معانا. بدات كتصب الشتا. رجعت للدار، رجعنا للدار. نسيت راه كان عندي واحد ال rendez-vous في ال Kindergarten ديال ولدي الصغير. كان عندي ال rendez-vous مع 7 وتعطلت، نسيت هذاك الشيء اللي دزت نيشان لل Kindergarten. بغيت نصور لكم شوية الاجواء وداك الشيء، ساعة ما قدرتش، كان بنادم بزاف وداك الشيء ما قدرتش نصور. ودابا رجعنا للدار، غادي نبدلو حوايجنا ونسخنوا الماكلة اللي جبنا معانا وغنشوف. ما عرفتش واش غنسالي معكم الفيديو هنايا ولا مازال غنزيد شي لقطات. المهم انا غنشوف، خليكم معايا. وصافي هنايا سالا النهار من بعد ما تعشينا ونعست الوليدات وجمعت المعينات وداك الشيء. صافي جات الوقيته ديالي بوحدي ديال الراحة والاستجمام. درت tisane ديالي وخدمت الفيلم وصافي هنايا غنختم معكم الفيديو. كنقول لكم شكرا على المشاهدة ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. بسلام عليكم.